الثورة تعني التضحية دائما وأبدا حتى نهاية العمر. أنا دافع ثمن بقائي هنا في الظلام من هؤلاء القطط والفيران. هذه آخرتها، هذه آخرتها. تركنا لكم كل شيء، حتى فلوس البترول عياتنا نقول لكم خذوها بيدكم، كل شهر خذوا فلوس البترول من تلك الجرذان وأولئك الماجورين الليبيين جميعا. النكسة والعودة للوراء والخزي والعار في المستشفى وفي المدرسة وفي الإدارة، في المكتب، في السيارة، في الطيارة، في الإسكان، في الزراعة، في الصناعة، اللي كلها تدار بالليبيين التي تنقذ من شارع إلى شارع ومن زنقة إلى زنقة. كل بيوتكم تركتها تبحث عن منزل معمر القذافي. لماذا؟ لأن معمر القذافي سقط فوق الخمس في أول معركة عام 1911 في مقبرة معمر القذافي. لا تفرط فيه ليبيا، ولا يفرط فيه الشعب الليبي، ولا الأمة العربية، ولا الأمة الإسلامية، ولا أفريقيا، ولا أمريكا اللاتينية، ولا كل الشعوب. أين كنتم أنتم يا متولي الحي؟ معمر القذافي إلى جانب كل الدكاكين وكل الورش وكل الخدمات تعطي الحبوب وأحيانا حتى النقود، ومتأكد أنه بعد هذا النداء عندما تقول ليبيا يقولوا لك ليبيا، ليبيريا، ليبنون، ما يعرفوا ليبيا. أما اليوم تقول ليبيا يقول لك ليبيا قذافي، ليبيا ثورة. مش ياك احرق عجلة، امسك بندقية، عين في بغازي واخذ قنابل من تلك الجرذان وأولئك الماجورين. دوخوهم، سكروهم، عطوهم الحبوب، عزلوهم عن أهلهم. يا أهل بغازي من أنتم؟ يلي لا تتصدقون في الظلام في حقاف درنا وفي حقاف الجبل الأخضر وفي حقاف في أي حقف أخرى.